انا بقعد بفلوسي لك عمي، وين ما بدي بقعد. انا مو هيك قصدي، بس انا قصدي انه هداك المطرح صار لنا، يعني بكره بناخذ اولادنا ونصير نتذكرها. ايه بلا حكي فاضي هلا، نحن بكل الاحوال لازم نضبط حالنا شوي. يبدو انه اهلي عرفانين فيكي. واذا يعني مو انت على اساس كنت بدك تعرفني عليهم؟ على اساس، بس طلعوا هن ما موافقين. لا شو يعني ما موافقين؟ وعلى فرض ما موافقين شو؟ ولا شيء، بدنا فترة قصيرة لبين ما اقنعهم. معاذ انا قلبي ما مطمن، في شيء؟ شبكي انت شبكي؟ شو عم بكذب عليكي؟ اهلي مو موافقين لانك مانك من توبهم، بتعرف شو يعني مانك من توبهم؟ لا وفوق كل هاد درسة بالجامعة. لك بدك كل هالصفنة وقلبي مو مطمن، عادي عادي. ايه شو دخل هي بتغيير الكافيتيريا؟ يبدو في حدا عم يشوفنا ويخبره. هي انت بالعادة ما بتفرق معك، بتشوف حالك فيني وما بتتخبى مثل الحرمية. لك هي علينا، ليش تحبي تكبر المواضيع؟ ما بتحلي عني لحتى تعصبيني، على فكرة انت مانك هنية، مانك هنية بنوبها. خلص حبيبي خلص، لا تعصب لا تعصب، تقبرني لا تعصب. سيجارة ما بتعرفي تشغلي؟